واحد عقلتو واحد المرة كنت عاودت لكم على واحد الجريمة ديال واحد قتل خوه، كان قتل خوه وبغى يسميها في واحد اللي كان جالس معاهم ومشى للحبس. هذاك السيد تلاقيت بواحد السيد كان معاه في الحبس ودوز معاه تما 6 سنين في واحد la chambre ديالو ناعس معاه، وداك السيد خرج الحمد لله راه بخير وعلى خير. وداك السيد ما خرجش على جريمة، ولكن خلاه شي حاجة عندها مشكل بشي اتهام بالتزوير، شي حاجة وقع فيها وما يتساهل شيء، يتساهل شيء، ولكن مكاتب الله. وبقى داك السيد صاحبي وبقيت معاه وعاود لي على هذاك خينا، عاود لي هذاك خينا كانت عنده واحد الجريمة ما كناش عارفينها حنايا، ولكن بعد من قال لي هذاك السيد على الجريمة مشيت سقسيت وسولت وهذا، ولقيتها كاينه ديك الجريمة وموجودة ودارها، لقيت المسطره ديالها، وهي شوية جريمة تضحك دار هذاك المسخوط الوالدين. هاد خينا اش كان تيدير؟ هذاك اللي قتل خو ديك المرة اش كان تيدير قبل ما يتشد على خو؟ اش كان تيدير؟ كان تيبيع الكاسكروطات في القطار في ال train، دوك تيهزو دابا ما بقاوش الله حيدوهم، كان تيهزو واحد هكا واحد الميده فيها الخبز فيه البيض وفيه هذا كاسكروت ديال البيض وفيه والمناضه ورايبي وداك الشيء تيهزو في ال train. كان تيدير هذا العمل هذا، وهو كان تيبيع ويشري في ال train، ولكن كان تيدير واحد التحرميات، كان شفار تيسرق في ال train. وكيفاش كان تيسرق في ال train؟ كان عنده واحد صاحبه في السبيطار ديال الامراض النفسية ديال سلا، خدام تما ولد حومتهم، واتفقوا واحد المرة من هذاك قال لي انا بغيت ندير واحد اللعبة نبقى نديرها في ال train باش نسرق. قال لي شنو؟ قال لي بغيت نعس الناس في ال train ينعسوا باش ندير اللي بغيت. قال لي وانت في السبيطار جيب لنا شي drogue ولا شي حاجة نبقاو نعطيوها لهم، نعطيوها لهم في الخبز، نعطيهم في الكاسكروطات ولا كذا ولا كذا ولا كذا. الاخر حتى هو داك اللي خدام في السبيطار عقلو صغير، ناض دبر الاخر على واحد liquide راه تيدقوا الحماق بلا ما نذكرو، عطاه لي. وكنت هضرت هذه القصة على واحد المراة كانت تدير هذا الشيء تاهي وتشدات، عطاه هذاك ال liquide تيشد داكشي بواحد السيريك، وتيشد مثلا داك رايبي ولا تيشد مناضه ولا شي حاجة، وتيشد السيريك وتيقطر فيها لداخل، وتيبقى يدور في ال train تيبيع. تيشوف شي مرا عندها الداب جالسة ولا غادا باينة غادا معروضة ولا غادا عند ولادها ولا شي حاجة، شي مرا بخير تعرف عندها الفلوس، شي يدير تيعرض عليها هذاك الشيء، تيقول لها كيف؟ تقول لها لا، تقول لها خذي هذه القريعه هاك هذه من عندي تشبيه الوالدة الله يعاونك. تيدوز تعزل شي واحد بوحدو تيقول لي رايبي كذا كذا، اللي تيشوفوا مثلا شوية لاباس عليه وهذا وفيه ما يدار تيعطيه من ذاك القراعي ومن ذاك الرايبي اللي مخدوم او المرادة اللي مخدومة تيعطيها اللي تيمدها ليه، وتيرجع في ال train تيبقى يقلب شكون اللي نعس شكون اللي باقي. داك اللي نعس تيسمن عليه، يبداو يهبطوا الناس سامع عليه هو تما، تيهبطوا الناس تيدير بحال لاعيه، تيشد داكشي تيجمعو واحد الكارطونه تيغطي عليها، تيجلس وحده وتيبدا يخدم فيه. واحد النهار واحد المراة سرق ليها الذهب كان عندها في ال sac، هذا معروضة شي بلاصة، عرفها غادا معروضة، وعرفها لابسه تكشيطه تحت الجلابه، وسمن عليها وبقى جالس حداها، عطاها هذاك العصير، خدات شات من عنده العصير شرباتو، واحد يوغور ما عرفت داكشي، شربات العصير وتيدور ورجع يدور، رجع حتى شافها نعسات ويجي يسمن حداها على الباب. غيخرج واحد خينا من تما في شي، وكان تيدير سيدي قاسم وجده في ال train في الليل باش يعزل دوك، باش يسالي العملية السرقة. وسمع ديك المراة بقى جالس عليها حداها شوية، غفل دوك الناس اللي جالسين هذا هو هز ال sac، داروا في ديك الكارطونه اللي عنده، عرفها ناعسه مسكينه شربت داك المنوم، وهو يخرج. خرج لقى فيه الذهب، لقى فيه بزاف ديال الذهب، هبط في حالاته ومشى ورجع لدارهم وهز داك الذهب كامل. وعنده واحد الخرباق ديال الذهبية في سلا، واحد تيبيع الذهب في سلا، فشرا من عنده شي مرة شي جوج مرات ولا ثلاثة. هذاك عارفو ذهبي تيشري مسروق، والاخر عارفو شفار تيدير ديك ودن كيا زعما منين شتي الذهب؟ تيقول لي هذا ديال واحد ولد اختي. ما تقولش ديال ولد اختك، راه ديال التعريف ديالك، سير تصور ديال la carte ديالك، مصور شي 4 ولا 5 ديال la carte nationale، تصور هي la carte nationale. دا داك الذهب شرا من عنده، كان شي مضمه وشي تخربيق، شرا من عنده 2 المليون. قال لها ما شتيني ما شتك، نهار يشدوك شوف شي واحد اخر باش نبقى لك انا ديما نشري من عندك ونتعامل معاك، نهار ما يشدوك. قول لهم بعثوا لذاك مول الذهب مهرس البيع، ولا قول لهم شي واحد بعتيه ليه. اتفق مع هذا الشيء، مشى في حالته. دابا هو الحكاية ديالو تيحكي في المسطره، كاين هذا الشيء عندنا المسطره الحمد لله كاين فيها هذا الشيء. مشى دوز واحد الشهرين وخصو الفلوس. واحد النهار ويفكر واحد الفكرة ديال الشيطان، طاحت عليه واحد الفكرة شيطانيه. واحد النهار جاب العشية وجا عند داك مول الذهب، جا عنده سمن عليه في العشية حتى قرب يسد. هو يدخل عنده تيجري، شاف الدنيا خاويه، يدخل عنده قال خبيني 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 خبيني، وجلس ليه بحال ال comptoir، وجلس ليه هنا، جلس تما وتكا. قال لي مال؟ قال لي البوليس البوليس. قال لي مال؟ قال لي هربت للبوليس اصاحبي، هربت للبوليس. انا ذاك الدهب اللي بعت لك رديت من عنده واحد الدهيبي اخر، هو اللي بعثوا ليه وغفلتهم وهربت لهم، خبيني. الاخر سمع الدهب اللي جبت لك، بقى تيطل برا واش كاين شي حاجه، تقول شوف شوف واش كاينين باش نسلك في حالتي، راه بغيت نجيبهم لك، خدمتي معايا راه شريتي معايا الدهب، بغيت نجيبهم لك، شوف اصاحبي واش كاين. الاخر تيخرج يطل، الاخر تيهز الدبليج تيخشيه هنا، الاخر تيخرج يطل، تيخرج خاتم تيخشيه هنا، خدام تيعري فيه، تيسخ ليه من الفيترينا وطيح عليه تما في الارض. تقول لي مشاو مشاو، تقول لي فين هما هاد البوليس باش تمشي؟ طلع صاحبي الله يرحم باك، شوف انا ما نخرجش دابا تطيح شوية الظلمه، انا جابوني عندك، قالوا لي والو، شكون شكون تيبيع الدهب؟ عند من تتبيع الدهب؟ شكون تيسلم عندك الدهب؟ قلت لهم ديتهم واحد الذهبي اخر وغفلتهم وانا هربت لهم، هربت لهم وجيت عندك، راه تبعوني وكان درت عندك الزنقة ودخلت عندك، خليني هنايا. هذاك الذهبي في راسو الدغل، اش دار؟ سد الباب، سد الباب وخلاه تما. بقى تيطل، تيقول لي ما بان لي حد، نوض في حالك. تيقول الاخر دور معايا يا صاحبي، دور معايا، وانا خليتيني كذا كذا كذا، دور معايا. قال لي ما ندور معايا، بغيت نسافر انا، بغيت نطير نطلع الصحراء ولا نطلع شي قنت، ما غنبانش هنايا، خصني نركب في هذه الليله. الاخر خايف، هو يقول ليه منين سرقتي ذاك الدهب جبتي ليا؟ قال انا واحد المراة دخلت عليها للدار وضربتها، وفي الاخر بان بان قتلتها، انا صحابني غير ضربتها، وضربتها بواحد الجنويه وطاحت وسط الدار، وانا صحابني غا جرحتها ولا داخت ولا سخفات، وبديت حليت الماريو سرقت الدهب وهذا وهذا. هما قالوا لي، قال لي قتلتي المراة المسخوط، ديتي الذهب المضمه وكذا وكذا وكذا، وراجلها officier في البوليس، راه officier راجلها في البوليس. الذهبي مسكين رجليه برد وصافي. قال لي قتلتيها؟ قال لي راه هما اللي قال لي قتلتيها، انا غا ضربتها، دخلت عليها غا ضربتها بالموس. والذهبي تيقول قال لك ماتت؟ تقول لي راه ماتت اصاحبي، ماتت ماتت. الدهب اللي جبت لك راه ديالها. اخر الدهب اللي جاب يصرفوه ما عرفتش دار به السيد، صافي صافي راسو غرق، يخرجوا ما هو. والاخر ولد الحرام ما كاين لا بوليس ولا محزنون، ما كاين حتى حاجه، غير قتل ليه، جا سمر عليه ودخل عليه، عارف نقطة الضعف ديالو، دخل عليه وجلس تما. والاخر جاتو الخلعة وتيسد الباب ويطل، تيقول لي طل طل واش باقيين. الاخر تيخرج يطل، الاخر تيدير شي دبليج في جيبو، طل صاحبي طل ما طل. قال لي اعطيني مليون. قال الاخر كيفاش؟ قال لي اعطيني مليون، انا نمشي في حالاتي، انا غنعلق، واخا يشدوني ما نجيبهمش عندك، الله والله ما نجيبهم عندك. ها انت شوف. الاخر بقى تجمع فلوس اللي عنده هكا، تجمع لي شي 700 800 فرانك، قال لك بعد مني، طل هاد الجي طل هاد الجي، وقال لي سير سير سير، خرج خرج. داي سد، مشى على الاخر، مشى في حالته، وراه فلوس دا في جيبو. داز واحد المدة ويتشد هذاك، تشد في ال train تيسرق بهذه الطريقه، اداو البوليس وما يزيروه. قلنا زيرو بتاع مش هاد كلمة زيرو، مابقاش تقولوا زيرو. داو البوليس تحاسبوا معاه، قالوا لي قول لنا شنو انت تدير هذه المادة في ال train، شكون تعطيك هذه الماده؟ قال لهم السيد ديال اللي في السبيطار النفساني، مستشفى امراض نفسيه. مشاو جابوه، قال لهم يا تنعطيه، كاين ما نقول لكم، تنعطيه، تيجي عندي تنعطيه. هي تحطوه قدام امر واقع، ما تقول ها درتي الناس، ها هو الضحايا، ضحية ضحية ضحيه، وانت هو مول الكاسكروطات، وانت هو مول هذا، ما تقول فين تدير هاد الدهب اللي ديتي المراة الفلانية والدهب اللي ديتي المراة. قال انا نوريكم الدايبي، نهار تشد ودي عندك الدايبي نيت، ذاك اللي دا ليه المليون وخلعوه في ديك الليله، وهذا تعرف هذاك الدايبي؟ قال لهم هو هذا. الاخر قال لهم لا ما لا، قال لهم راه هو هذا، راه واحد النهار جيت عنده خلعته وعطاني فلوس وقال لي سير تهرب، هبط للبوليس وهذا وهذا. هو يجر مع ذاك الدايبي. انا تنقول الدايبيه، شوف شوف شحال من دايبي مشى للحبس، شحال من دايبي، شحال من دايبي تيطمع تيطمع وتيتصيد. الدهب عنده قانون، قانون هو الريسيبو، الريسيبو الوزن، خلخال من نوع كذا وزينته قدا وقدا في اسم فلان، اسم فلان، اري la carte ديالك، قارنها مع ريسيبو، بشحال بغيتي تبيع هذا الشيء هذا؟ كاين اللي تيعطي المود تمشي تبيع، كاين اللي تعطي الجدات تمشي تبيع، كاين اللي تعطي الخطوط تمشي تبيع، تيبينوا هو راه شفار. وما تيمشيو تمشي مرة كبيره، تتقول دايما لاباس وليدي، لاباس بخير، بغيت وليدي هاد الدبيليج بغيت نبيعو لك الله يعطيك الصحه. فين هو ال récépissé؟ لا وليدي ما عرفت فين تلف ليا وليدي، كان عندي في الدار ما عرفت وليدي، قلبنا عليه ما كان، وانا مريضه بغيت ندير التحليلات، هو مصيفط عليك الشفار ديال ولدها. وكاين député طبعا مرا كبيرة وجايبه واحد الدبليج مزيان، وجايبه شي مضمه وجايبه شي حاجه، مرا كبيرة وتهضر مزيان مع بنتها صغيره، تيطمع وتيشري من عندها. دوز يومين تيجيو البوليس: السلام عليكم، مشيتي من عند هاد المراة؟ ايوا حل هي من قدتيها. انا تنوصي لك الدايبيات، رد بالك من الذهب اللي تيجي تباع لك، رد بالك. تنقول للبوليس دوك صحاب الذهب مهرس البيع تيضروا، راه ممنوع، البوليس يشدوا ويقدموا العداله، راه ممنوع الذهب مهرس البيع في الزنقه. وراه الدايبين تقدم المحكمه، راه تيفلت غير قال لهم ها باش ال récépissé باش بعثوا ليا، وها الكارت ديالها سميتها فلان فلان، ويقارنهم، وها هو هاد الدبليج قدا وقدا، هو الوزن ديالو. المحكمة ما عندها ما تقول. اما ولا شي récépissé لا، شي la carte ديالها لا، شنو ولدها راه شفار، راه خلاها على امه ديال عباد الله كيما دار هاد خينا هذا. ها هو شاف الدايبي في يدو، شافو في يدو، جا دخل عليه، طاح عليه تما، دخل قال لي البوليس معايا الداب اللي جبت لك وانا قاتل المراة وكذا وكذا. البوليس هذاك الدايبي شافها بعيدة فيها المحكمة ومحكمه استئناف والتحقيق، وشحال تتبع لك من مرة، شحال باع لك، وهو من عطاه فلوس قال فلت. الاخر نهار حصل جابوا لي موانيت وهو يسوقوا معاه. هذه وحده. هذا بوليس عطينا الاخوان اللي كنا في القرقارات وتيقول لي طول شويه، هذا واحد cadeau من عندي، نطول شويه. ودابا عاد غنبدا لكم في الجريمة اللي بغيت نقول لكم اليوم. واحد النهار كنا خدامين في الصباح، عيطوا علينا، قال لك اسيدي لقاو واحد الكارطونه رجلين ديال المراه، رجلين واحد الفخاد ديال المراه، هذا السين ديال المراه. شي واحد داير في الصباح، بقيت نقرا غادي واحد بيكالا، بانت لي واحد الكارطونه معقولة ليه بجنب الطريق، وقال هذه شي واحد طاحت شي كوليا، ركبها على البيكالا، تيبيضر تيبيضر، تبعد من تما، مشى لواحد الجهه، ويجلس ويحل، حلها ويلقى فيها رجلين ديال المراة. هو يتخلع، حط الكارطونه تما وبقى تيدور. شاف واحد خينا واقف، شي عنده، قال اخويا السلام عليكم، الكارطونه اجي تشوف شنو فيها. شافوا، عيطوا للبوليس، جاو البوليس، جاو عند السيد في لقيتها الكارطونه. قال لهم الصراحة سيدي لقيتها ليه ماشي هنا. ومسكين تصحاب فيها شي بركة ولا شي حاجه، لقى فيها رجلين. درنا المعاينه، هزينا دوك الرجلين صورناهم ديال المراة كذا، مراة كبيرة بعقلها وهذا، درنا الكارطونات، دينا داكشي la morgue. طلع النهار، عيطوا علينا شي 2 النهار، واحد خينا لقى واحد الكارطونه ديال التيد كبيرة فيها حد هنا، اليدين ما كاينينش فيها، من هنا لهنا قياس الخير، من هنا لهنا، كارطونه عليها الميكا ودور ليها الكاغيط وهذا وهذا. دينا la morgue، درنا المعاينه، حطينا داك le corps تما، عرفنا بان le corps باقي ناقص، باقي اليدين والراس. في العشية من نفس اليوم، واحد خينا تيسرح تما، شي واحد الخلا تيسرح فيه واحد الراجل، شاف كارطونه محطوطه، مشى ليها، تلقى فيها الراس واليدين. هيا كملات المراة. جبنا ديك المراة قديناها، حطيناها في la morgue. وهذيك المرة اول مرة في حياتي غادي نشوف بنادم مقطع. كنت يلاه جيت la PJ، غنشوف بنادم مقطع طراف، ودوك الناس الساكن ديال مستودع الاموات تيلاقيوه، تيخيطوه، تيلاقيوه. الله يحسن عوانهم دوك الناس ديال la morgue، دوك الناس اللي في la morgue، دوك الناس اللي في مستودع الاموات، الله يحسن عوانهم. تيغسلوا واحد خانز راميه الواد ولا راميه البحر، تيغسلوا واحد محروق، تيحنطوا، تيديروا الكفن لواحد ما فيه ما يتشاف. زعما الله يحسن عوانهم هذوك الناس، ما خصناش ننساوهم وما خصناش نتناساوهم، دوك الناس ديال la morgue ديال مستودع الاموات، زعما الله يحسن عوانهم. وحتى الطبيب الشرعي اللي تيجي تما، بعد ما تيدير l'autopsie شي واحد الريحة ما توقفش. واحد نهار حضرت لواحد خينا تيدير l'autopsie، راه ديك الريحة ما نقولكش، بدلت حوايجي وما بغاش تحيد مني الريحة ديال الانسان. الله يسر كي دايرة الخنز ديال الانسان، بدلت حوايجي ما بغاش تحيد مني، تحت الصابون، مشيت للحمام ما بغاش تحيد مني. حتى قال لي واحد الشيباني، قال لي ماك كترد وكذا، قلت له ودي راه شميت تندير ريحه في نيفي تنفع والو. قال لي لا، خصك تشم شي حاجة فيها شي حاجة خايبه، شي ريحه خايبة تشمها هات تحيدك هذه الريحه. وجربتها، شميت شي واحد الريحة خايبه، ما بغيتش نقول شنو سميتها، خايبه، ولقيت شوية د الراحة. العجب. قال لي بقيتي الريحة ما تحيدش منك. كيفاش تيديروا الاطباء ديال الطبيب الشرعي اللي كل مرة كل نهار تيفتح جوج ثلاثة يقلبهم؟ كيفاش دوك الدراري مساكن اللي خدامين معاه؟ وديك الروايح وداك الشيء، الله يحسن عوالهم، الله يحسن عوالهم، الله يحسن عوالهم. حاجة اخرى بغيت نقولها للناس، قلت لك شفت هذوك خياطنا تيخيطوا ديك le corps، داك الجسد ديال المراة تيخيطوه باش تيلاقيوه، تيخيطوه. تنشوف، عمري ما شفت ديك الساعة وتنشوف، ويا ربي يا ربي يا ربي، سبحان الله العظيم، هذا الشيء هذا و ما قدرتش نتحمل. كنت باقي ما تقويتش شويه، ما كنت ما جربتش هذوك التدخلات قبل. انا بغيت نقول واحد القضية اخرى، ها واحد الخرجه درنا، خرجه على هادوك نديرو خرجه على هادو. واحد السيد عيط لي بالتليفون واحد النهار، لا لا، في واحد المقابله درتها مع ديك الخيمة الثقافية ولا سميتها، واحد الموقع. واحد قال لي واحد الكلمه، قال لي علاش تبقى دير الخرجات من هنا من هنا؟ قول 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 شكون اللي قتلو. بغينا الحلقة نديرو فيها قسمين. مزروب مسكين مزروب، كان تيكون مزروب في حياته، في مخه، في عقله، في كل شيء. قال لك ما نذكر شي واحد، يلا تقول لنا واحد السيد لقينا مقتول، حنا شدوا الشفار. ما تبقاش تزيد عليها هذه. والخرجات، خرجات هما اللي تهضر فيهم، هما اللي فيهم استفاده، هما اللي استافدوا منهم دوك الخرجات. لان جيت هنايا نعاود غير الفرجة ولا تنقولها ديما، استافدوا الناس. حنا هضرنا على هاد الناس la morgue وقلنا شتي العذاب تيتعذبوا هاد الناس la morgue، كيفاش تكون حالتهم مساكن مع دوك الموتى وديك الريحة وتيغسلوهم وغسلوه، واخا يجي خانز من بزاف الواد راه تيغسلوه، يجي محروق راه تيغسلوه، تيغسلوهم مساكن، ولا تيشدوا غير التيوكا ويغسلوهم، يمسحوا بيديهم الليقات تيغسلوهم. تيديروا داك الدواء الابيض باش تحيد الريحه. الله يحسن عوانهم. عشنا معاهم مساكن هاد الناس تدو عرفناهم. اللي بغيت نقول واحد القضيه، بغيت نقول واحد الخرجه. شفت انا ناس وقعوا في حوادث السير ماتوا، شفت ناس ماتوا موتة عادية، شفت ناس المهم داوهم l'hôpital، اموات شفتهم في السبيطار، اموات شفتهم في les urgences، في المستعجلات، شفت بزاف ديال الاموات. واحد القضية بغيت نقولها ديما تنقول، الله يجيب شي مناسبة نقولها ونقولها. راه الواحد اليوم راه ما عرفش ربي اش يكتب عليه من يخرج من دارو، ما تعرفش اصاحبي. تلقى واحد ضربه الطوموبيل تدور، مالو مالو خا ضربته الطوموبيل، مالو هي ضربو. تقول في خاطرك لا ماشي انا، ما ضربنيش الطوموبيل. مال هذاك مالو؟ ما عرفت مسكين، تسبيق قلبه، ممكن عنده السكر، عنده السكر. انا ما عنديش السكر. بعد ما نشوف مال هذاك مالو، شوف والو، ما طاح والو، ما عنده حتى حاجه، طاح شحال في عمره؟ عنده 50 او قد قدو. تتبقى فيك الحال. ولكن هاش بغيت نقول من هذا الشيء؟ ما تعرفش المكاتب اش في الزنقه، اش غيوقع ليك، اش غيوقع لك قد تموت. وعلاش جبت هذه الكلمة هذه؟ انا بعد الناس يتعراو في l'hôpital تنعريو داك اما accidenté كاع باقي حي، تيكون عنده accident باقي حي حي تيهضر، تيعريو رجلو مهرس ساعة ولا مهرس سمانه وتيقطعوا ليه الحوايج باش يعريو، باش يدوزو الراديو وداك الشيء. كاين اللي تيميت مسكين تيبغيو يعريو. الواحد ديما يدير واحد القضية مهمة مهمة مهمه، الحوايج الداخلية اللي عندنا، ال sous-vêtements وال slip ديالنا، وحالتنا من الداخل خصها تكون نقيه، الحالة ديالنا الداخل خصها تكون نقيه. ديما الواحد يكون ديك ال sous-vêtement شوية نقيه، خا يكون ما عندوش الحويجات، ما عندوش حوايج تماره، ولكن يكون من الداخل نقي نقي في ذاك التبان ديالو، داك ال slip ديالو، ال caleçon اللي تيلبس، الحوايج تحتاني نقيه، ال sous-vêtement ديالو، يكون محيد الشعر من طوابقه، ويكون حيد الشعر من الاماكن اللي هي حساسة عنده، حيد الشعر. عرفتي راه تلقاو بعض الناس تيبقى فيك داكشي اللي وقع ليه، ديك الحادثة ولا l'accident، ولكن تيعريوه باش تبقاو تفكروا. واحد تيهضر عند واحد تيقول واه مسكين شحال موسخ دا هو صح، ويلي تقول ما كاينش. شتي داك ال sous-vêtement كي دايرة، شتي الحالة كي دايره. علاش؟ هو ناوي كان غيوقع عليه accident؟ ما كانش ناويها، ولكن من تهرى تيقول الناس مسكين بقى فينا تهرس، تيعريو تيعريو، ويلي حالته كي دايره. تكون الجيران والناس اللي تيعرفوك تهرى قدامهم وهذا ولا يشوفوك ولا شي، ما عرفتيش. الانسان ديما يكون نقي من الداخل، يكون نقي، يكون نقي. شفنا ناس الوسخ ديالهم تيكره فيهم حتى الطبيب والممرضات وهذا وهذا. وهنا نقول واحد النكته، قال واحد السيد على ولده مات، وسولو باه، قال له هذا ولدك فيه الشعر من اللحية والشعر هنا والشعر هنا وحالته هنا، فين كان هذا؟ فين كان هذا ولدك؟ قال لهم كان هنا غا هنا، قال لهم داخل خارج غا هنا كان، ما كان حتى شي بلاصه، حالته حاله. هادشي اللي جبدنا حنا، راكم فهمتوني. على اي نتمنى من الله الرسالة توصل. والنظافة من الايمان. قلت لك لقينا هذيك الجثه، بقينا شوفوا اشنو واقع في هذه الجثه، كيفاش منين جات هاد خينا. فرقها، جاو تيفرق، وهاد خينا تيفرق الطوموبيل لان ثقيلة باش تهز الفخاد، جوج فخاد ديال المراة هز المراة ثقال، تهز الجسد حد هنا ديال المراة ثقيل، تهز الراس وليد ديالها ثقال. راه الا كان المراة مثلا فيها 80 كيلو او 70 كيلو، راها 25 25 25 ولا 30 40 كذا، تتفرق داكشي، ولكن ثقال. ان هذا واش هزهم على موتور، واش هزهم بوحدو، واش دافعهم بكروسه؟ هذا عنده طوموبيل، حتى لا حتى لا حتى لا وتمشى في حالته. مشينا، تكلفت الناس ديال التشخيص القضائي، قلنا لهم ودي هاد الامانة بين يديكم، شوفوا لنا شكون هي هاد المراة هادي. مشاو قلبوا، جبدوا البصمات ديال المراه، تعرفوا على المراه، وديك المراة ساكنة في القصر الكبير، وماشي في القصر الكبير بالذات، شوية لهاد الجهة من القصر الكبير بواحد 7 كيلومتر، 8 كيلومتر، واحد الدوار تما، ديور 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 تما. عرفناها، شدينا الطريق مشينا ليها. مشينا تما ديك الدار، تلقاو ديك الدار حيحنا ديك المراة تيقلبوا عليها، راجلها تيبكي، واحد جوج وليدات تيبكيو، خواتها تيبكيو، عينيهم حمرين. مالكم؟ 3 ايام ما بانت. وكيفاش وقع لها؟ ما عرفت سيدي. جينا عند راجلها، السلام عليكم. السلام خويا، كيفاش وقع لمرتك؟ اخويا والو، هانيين مع وليداتنا، الحمد لله ونشكروه، ما عندنا حتى شي حاجه. المراة باتت ما صبحت، دات معها شي حوايج؟ لا لا سيدي ما داتش، ها جلابتها، هادشي دات. مولفه تخرج؟ لا سيدي، مرا ديال الدار ما تخرجش. عجب. بقينا تنشوف في الدار، تنشوف هنا، تنشوف هنا، مع معايشتها. مشى تنبحثوا مع ذاك الراجل، هو الراجل تنبحثوا معاه، واش عندكم شي مشكل الشريف؟ اسيدي ما عندنا حتى شي مشكل، ها خواتاتي ها خواتاتها هكذا كذا. دينا واحد اختها، قلت لك اخويا انا ما عارفاش عندهم شي مشكل بعضياتهم، الله اعلم. دينا واحد اختها اخرى، قالت اخويا هي ديما مشاده هي وياه، ديما نجيو نصالحهم، ديما تهمها تيتهمها وداك الشيء وهذا وهذا شي تبع، وتيتهمها، تيقول لها انت تديري وتخرجي وعندك شي واحد صاحبك وطرف الرجال وكذا وكذا، وتنجيو حنا تيجري عليها ونجيو نطلبوه ينعس الشيطان وكذا وكذا وكذا. رجعنا للراجل، قلنا ليه قول لنا ولد عمي، انت كنتي تتهمها شحال مرة تتهمها، وعطينا معلومات بانك تتهمها. هذا الشيء هذا راه ما درناش في الدار في ديك الساعة تنبحثوا، لا راه هزيناهم ديرهم قصر كبير ودخلناهم البيرو، دخل انت، تعرفوا البحث، دخل انت خرج انت، دخل انت خرج انت. حنا مشينا مع الصباح وبدينا خدامين خدامين تنبحثوا بحث علاقتها صحاباتها، من تمشي، فين خرجت، مول الحانوت مع جات عندك، مول هذا مع جات عندك، اش كاين كذا ما هذا كذا ما كذا. طاح الليل، طاح الليل، عيينا ولد عمي، قلنا suite à demain، غدا ان شاء الله نكملوا. ذاك الراجل علمناه، قلنا مرتك توفات ولد عمي، واحد الموتة خايبة الله يعظم اجرها. عاود تيتباكى، يا خويتي ها يا حبيبتي ها يا كذا يا كذا. مشاو داك اللي مجموع عندهم الناس، مشينا ضربنا حنا واحد الدورة تما نشوفوا الحالة كي دايره. دايرين شي طلبه في واحد الدار، راه ميته مسكينه، غيجيبوها غدا، غيجيبوها من قنيطره، توفات. واش دار شي قنيطره؟ وما عرفت ما والو. راجلها مسكين ما صبرش، راجلها ما صبرش، تيبكي، فين ما نجي يبقى قدام جالس قدام الباب، مت على مراتي. ها دزنا في ذاك الليل لقينا غير الشريف، دخل عند الطلبة جلس وهذا. انت دابا تتبكي يا صاحبي هنا والناس كي الدري الصغير، كل راجل صاحبي، وهذا ما كاتب الله، ودابا يتلقى ولد الحرام ودابا نجيبوه ودابا كذا. دخل في الراجل. حنا اجتمعنا وقلنا بدي اول واحد جمعنا في الليل، قلنا اول واحد مشكوك فيه هو هذا الراجل، لانه كاينه البنت تقول راه ديما معاه في الصداع، ولقينا شي شهود اخرين تقول راه ديما تيتغاوتوا تيتهمها مسكينه. شفنا التصويره ديال المراة، المراة باقا صغيرة وراجل كبير، كيف تزوج بها؟ مشينا نسولنا كيف تزوج بها، قال لك كان عنده علاقة بها، كان صاحب معها هو مزوج، كان صاحب معها هو مزوج، وطلق مرته وبقى مزوج بها، ولكن بقى مزوج بها ولا تيتهمها، انت مع فلان، انت مع فلان، انت مع فلان. جينا لغدا الصباح باش يولنا شوفوا نتاكدوا من ديك الدار، نقلبوها مزيان، بيتها وهذا وفين تجلس هي، فين تنعس انت، فين تدير انت. طلع النهار بان كلشي الضوء، سدينا الدار، دخلنا غا هو وواحد اختها وتتنوب عليها كما تنقولوا. دخلنا وتنقلبوا الدار مزيان، فين كنتو جالسين؟ واحد الحصيرة ديال البلاستيك، تعرفوا الحصيرة ديال ميكا، تعرفوا الحصيرة ديال ميكا، محطوطة هنا بجنب الحيط، محطوطة واقفة مغسوله، محطوطة واقفه. حنا تنبحثوا، واحد الدري صاحبنا الله يطول عمره، واحد صاحبنا مسكين بقى تيشوف في ديك الحصيرة وبغى ياخذ شي عود من الحصيره. كنا فطرنا برا في الزنقه، يمكن بغى ينقي سنانو ولا بغى ياخذ عود ويبقى يشوف ديك الحصيرة. هو يشوف ديك الحصيره، تعرف الحصيرة ديال البلاستيك فيها دوك بحال السمار رقيق، تيشوف شي traces ديال الدم في ديك الحصيره، des traces ديال الدم. ويقول لنا حل حل، حيد اسيدي، حيد حيد لي. هو يحل ديك الحصيرة فوق وحلها من هنا لهنا. اجي تشوف، اجي تشوف، اجي تشوف هذا، اجي تشوف هذا التصل. والله العظيم نسيتيني ذكرت واحد الهزه، زدت واحد الشوفه تبدل، ما بقاش هو، غير شفت فيه وكان تشوف حصيره، زيد في عينيا. منين جا هذا الدم؟ ديال اش الدم اسيدي؟ هذا الدم هذا اللي في الحصيره، والدم كاين في الحصيره. تغسلات الحصيرة كما تغسلاتش مزيان، تغسلات بالزربه او تغسلات الحصيرة وبقى فيها دوك les traces ديال الدم، او تغسلات الحصيرة والله خلا فيها دوك les traces ديال الدم. وربي هو اللي قال ذاك البوليسي جبد واحد العود من تما نقي سنانك. شفنا تما تنقيو، لقينا العود، لقينا فيها الدم. الله حبيبي، هاد الدم منين جابو؟ هذيك الساعة حنا نهجموا على الدار، بينا على التقلب، قلب يا ما تقلب في الدار. حنا لقاو واحد القنت دير فيه واحد المقده، دير فيه واحد الجنويه، والله ما يطيع على واحد. اش دار؟ شاد داك السداري ودير جوج سليكات وشاد ديك المقده وهذا وحطها مع السداري بحال هكا، مع ديك الجنبه ديال السداري، ديك السداري الخشب مع الجنبه براس، بلاكيهم تما حتى السداري ما يطيحوش، تدخل تحت السداري ما يبانوش، هما مبلاكيهم تما. وجبدهم واحد اخ من الاخوان ديالنا في البحث اللي تيقلبوا مزيان. كانوا شي دراري تنخدموا معاهم بصح نبيع لهم، كانوا كري التفتيش. تيعجبك التفتيش؟ تيعجبك كان تفتش شي حاجة تيفاجئك، يقول لك هاك اجي تشوف، اجي تشوف، اجي تشوف. لما جبدنا ديك المقده وداك الموس، انا شفت داك الراجل كحز واحد شوية وتكى على واحد الحيط، ولكن واحد التكيه بعديه بحال غيطيح. لي مالك الشريف؟ ça va؟ والو باس. واحد الدري جيب لي شوية الماء، جيب لي شوية الماء. مشى الدري جاب، يشرب، هو يشرب. لي مالك؟ والو ولد عمي. اش من والو ولد عمي؟ اش والو؟ بقينا تنقلبوا الدار، انا نلقاو واحد الهيدوره في السطح تحت واحد البرميل، بحال هز البرميل ودار تحته الهيدوره. شنو وقع ديك الهيدوره؟ هذيك الهيدوره عمرها بالدم، ما كان تيقطع فيها، وصل الهيدوره وداها تما ونشرها. الوقت اللي حنا البوليس جينا، ما جينا تما تندورو من الحوايج اللي دار، خلانا مشينا. جا واحد، هيدور كانت سطح وخشات تحت البرميل اللي كانت تنشف، شاف الدم ما عندها كيفاش تلطخ فيها الدم بزاف، نشف فيها، هو دار تحت البرميل. حنا جبنا الدم، جبنا ذاك الدم، جبنا ديك الهيدور، شدينا السيد، قلنا يلاه معانا، دينا القصر الكبير. قلنا ليه الشريف، ال commissaire القصر الكبير، قلنا ليه الشريف الله يرحم والديك والله يرحم باك، هادشي كتبو والله، قول لينا اش دارت ليك، ماشي تقول لينا والله ما انا وانا اقول. دابا صافي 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 صافي، فضينا فضينا. كاين غير انت وجوج دراري صغار، دراري صغار قتلوا امهم، انت وياه، قلنا شنو درت لك؟ قال لك اسيدي تخوني، كلشي عارفه تتخوني. شكون اللي عرفها تتخونك؟ قالنا اختي. الدري سير جيب اختو، مشى جاب اختو. قلنا الشريفه، جبنا اختو، قول لنا الشريفة خوك راه كتب الله ما كتب، راه قتل المراة وفصلها، وانت قلتي ليه راه تتخونك. مع من قالت تتخونك؟ مع واحد النجار، قالت لي راه صاحبها وكذا. اياه انت قلتي لي لا اخويا انا بالله بالشرع، انا قلت لك شي نجار، انا قلت شي حاجة بغيت تلصقني، بغيتي دير ليا. كلكم تتقولوا لا، كلكم فاميلا ديالي كلها تتقولها، كلكم تتقولها، تتسد عليك وتمشي عليك وتتخرج للدار، كلكم تتقولوها. شنو وقع في الحقيقه؟ هذا مطلق المراة، ديك المراة اللي طلقها وخدا هادي، عائلته ما بغاتش. هو شي شوية تيخدم مزيان، مبيع شريه، مدور شويه، عائلته ما بغاتوش. من جاب هادي؟ كان عائلته تيتمعشوا معاه حسب البحث اللي درناه، تيتهلا فيهم. من جاب هادي؟ هادي بقات تعطيهم حتى حاجة والو، هما يطالعوا عليها بالهضره، رد بالك من مراتك، ولا تتخرج انت تتكون خارج دايزه ولا تدير ودير. والراجل بقى تيجمع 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 وتيدخل تناقش معاه. فين كنتي البارح؟ البارح البارح مع 4 فين خرجتي؟ خرجت تسخر، فين تسخرتي؟ شاد معاها شاد معاها حتى انفجر. نهار انفجر، واحد المرة جا للدار، جا للدار واحد خينا تيدق، هذا خينا تريسيان، هو يجي عنده الاخر، قال ليه، وقف قدامك، قال بغيت تدق في داري؟ قال له عطات لي مراتك، هذا شي panne ديال الضوء، قالت لي اجي. قال لي ما عطاتش panne، عطوني شي تيساوي. يدخل، قال لي اش بغيتيه؟ قالت لي انت الخيط من هنا ما عطاش الضوء هنا، ما عطاش الضوء هنا. لا بغيتي تدخلي بالعاني، بغيتي دير بالعاني انه chargé، هو حصلته في الباب. عنده واحد قد عزف واحد القنت، غفل المراة في الهضرة وداك الشيء وهذا، هي جالسة ويعطيها الراس، طن اضرب راسها ويهبط، هبطها ويعاود الراس، اضرب راسها تقتلها، اقتلها. ويبدا يفكر، خرج ولادو بجوج عارفهم فين كاينين الدراري، راه في الروض. شد الدراري داهم عند دار اختو، حطهم تم. وقال لها راه غنجي نتعشى معاكم، ما تجيبيهمش باش ما يجيوش. ورجع هو للمراه وهرى المراة مزيان من حويجاتها كلهم، وطوهم وصاوهم، دارهم في واحد ال sac، حوايجها كاملين حيت فيهم الدم. وكان هي طاحت على واحد الحصيره، هو مشى جاب الكارطون اللي سعدو وعدو، جاب كارطونات ديال التيد كبار، جابهم وقادهم، وجاب القنانب وجابوا خدام على خاطرو، قطع دير في كارطون، قطع دير في كارطون، قطع وقاد وعمرها بالميكا، حزم يا ما تحزم، وصاب كل شيء. جاب طوموبيل، عنده طوموبيل، جابها قدام الباب، غفل عباد الله هكا، شي في ال coffre عنده ديك pick-up، ديك اكسبريس، عندها ديك بحال الصندوق اللور تيجي فيها السلعه، خشاهم اللور وسد عليها ودا لها وحطها. ورجع للدار في الليل وغسل ديك الحصيره، قال ما بقى فيها والو. غسل الهيدوره وطلع فوق واحد الهيدوره، خبى دوك الجناوات تحت هذا، قال ما بقى حتى شي حاجه. ومشى عند اختو، عند دارهم، مشى عند دارهم وجلس معاهم، بخير لاباس، راه نمشي نجيب السلعة في هذا الليل، تعشى وكذا وكذا، نمشي نجيب السلعه، نسافر نجيب السلعه. هز ديك المراة مع الله قنيطره، حط هنا وحط هنا وحط هنا. وعاودنا مع تمثيل الجريمه، عاودناها معاه، جا حط هنا وحط هنا وحط هنا. واش شفتي شي واحد مع هاد المراة شي حصلتيه؟ لا سيدي. واش شفتي شي مرا شي واحد دخل عندها للدار في الفراش معاه؟ لا سيدي. وباش كلشي تيقولها، شكون اللي تيقولها؟ العائلة ديالي والجيران. شكون من الجيران؟ وشحال من واحد، كلهم تيقولوها. الراجل تيخرب، الراجل خدا المراة صغيرة وخلى طلق مراة كبيرة وخدا ديك المراة صغيرة والمراة صغار منه، ودخلوا الشك، وعائلتها تا هما دوك المساخيط، عائلتها، عائلته ما بغاوش يتزوجها وما لقاو حتى منين يدوزوا ليه، بقاو تيدوزوا غير تيتهموا فيها، راك انت تكون خارج ديك المرة غادا دايرة الماكياج وغادا تضحك مع واحد تاكل مسكع، راه كذا كذا، تعطيك الهضيرات الهضورات الهضورات الهضورات. والراجل تيشوف راسو كبير سوا صغار منه، كل ساعة تيشوف فيها، بقات لي عمرو ليه راسو، بقى يشوفك بحال تتخونو. وتيمشي للخدمة ويرجع للدار، تيمشي للخدمة ويرجع للدار، يخرج ويرجع بالزربه، تقول انا غادي مسافر، ما تيسافرش. عاودي هادشي كانت ضحكنا، تكون غادي، قالك غادي تنقرب وترجع ديك الساعه، شنو كاين، تنسافر في الليل وترجع. انا شحال نعسلها فوق ما عقلتش بها، نعسلها في السطح، شحال درت هذه وهذه، شحال تبعتها من اللور، جيت تبعتها، شحال عطيت الناس باش يتبعوها، وعمرك لقيتي شي حاجه؟ الصراحه ودي الصراحه، عمري ما لقيت، عمرك ما لقيتي. ايوا شنو درتي؟ درتي هذه الكارثة هذه. اعتراف كان تام بالحجج والادله، تقدم السيد المحكمه، تحكم بالاعدام، القتل العمد مع سبق اصرار الترصد. هذه الجريمة الاولى اللي دار، قتلها ومرصد لها باش يوجد لها باش يقتلها، تشويه جثة مع تقطيعها وكذا ومحاولة اخفاء معالم الجثه. واحد هذا ال motif طويل دارو هو، ماشي زدناه ليه هنا، طويل صيفطناه به، عطاو الاعدام. شتي الشك فين تيوصل؟ الشك فين تيوصل؟ شحال من مرة مات بالشك، عيالات والمئات ديال العيالات مشاو غير بالشك ديال الراجل، رجع غير في الشك، غتنوى تيشك. ها انت غير الهضرة ديال عائلته، بلا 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 بلا، راه تدير، راه انت هو تابعه من اللور، تيحمق تيحمق، في الاخر لقى الحل هو يقتل، قتلها، مشى للحبس، ضرب الاعدام، خلى جوج دراري توام، خلى سلعته في حانوته، خلى بيع وشريه ديالو. ديك خواتاتو داك الشيء يلاه غادي يمشيو، دوك اللي كانوا تيعمروا غيمشيو يحلوا داك الحانوت، غيقولوا ديال خويا خصنا نعطيوه باش نوكلوه في الحبس. ومشى السيد الحبس، والله اعلم، قال لي واحد السيد توفى، قال لي توفى مسكين في الحبس. بقى ديما نقول تصبحوا على خير، والله يهنيكم والله يحفظنا من هذه المشاكل هذه. خذوا عبره، خذوا فائدة من هذا الشيء هذا، في قد تتعلق بالشك، في التناوي، في واحد ياخذ مرا اللي ماشي في قدو، لبس قدك يواتيك. حنا شفنا التصويره، شفنا هو راجل كبير، واحد بنت صغيره، بنت صغيره، تخرميز هو تيدير هاد المصائب هذه، تخرميز والتخربيق، والانسان ما تيثبتش وما تعرفش اش تيدير. شوف فين وصلنا، شوف فين وصل ديك السيدة مسكينه، كما كان الحال مشات الضحيه، مشات الضحيه، مشات الضحيه. حنا في البحث ديالنا عرفنا مشات الضحيه. هاد وقعت واحد النازلة عندنا حنا في العائله، واحد نسيبي عنده واحد ولادو في الطاليان، دوك ولادو معارفين مع واحد العائلة ايطاليه، ناس طاليانيين معارفين معاهم، وجابوهم هنا للمغرب. وجات ديك العائلة فيها الاب والام وثلاثة ديال بناتهم، جاو ضياف، اول مرة جاو للمغرب، ما عمرهم شافوا المغرب. C'est joli، زوينة القضية هذه، ونرحبوا بهم. وجيت انا كنت حاضر. وهما تيهضروا غير الطليانيه. ولينا معولين على واحد السيده، مرت ولد نسيبي اللي في الطليان، معولين عليها، هي تترجم لنا الطليانيه. هو ما تعرفوش الطليانيه وانا خدام تنهضر معاهم. تقولي لها واش عندهم كذا تا تتقول لها les petti، les mattoni، gatti، تتقول اخرى قالت لك كذا كذا قالت. وحنا معولين ديك الليلة كلها حنا مقصرين، حيت جاو هما في الليل وحنا مقصرين تنهضروا، كلشي تيهضر. ولكن ديك السيدة بلا بها نفسها تشرب غير الماء تنسكتو، نفسها تخرج غير الكوزينة تنسكتو، حيت هي تترجم لينا. تعرفوا يلا تنبقاو نهضروا بعينينا. ça va، mange، mange، manger، manger، mange، tu bois le thé، اتاي اتاي، bueno، bueno. هادشي تنقولوا لهم، هي تترجم لينا. هذاك نسيبي هو كان في الجيش متقاعد، بغى هو ولد الكبرانيه كما تيقولوا، بغى يرحب بهم. الصباح مشى جاب حولي غيكبر بهم، عائلة جات. تيصحاب لي حنا في المغرب هنايا يذبحوا ليه الثور، ذبحوا ليه كذا، رحبوا به، ذبحوا ليه داك حاتم الطائي. قال لك داك اللي ذبح عودو في التاريخ، فهمتي؟ شي واحد تيرحبوا به تيذبحوا ليه اعز ما عندهم، ناقة ولا جمال ولا الابل. هو جاب حولي، وجاب حولي شوية صغير، وجابوا ولادهم صغار، ثلاثه د بنيات عندهم صغار، جاب لهم الحولي وبقاو في الطليانيات ودا تيعنقوا، تيبوسوا، تيتصوروا معاه، تيشدوا لي في نيفو وهذا، ودار معجبهم الحال. وما عرفوش هذاك الحولي علاش جايبو، تيصحابهم جايب لهم الحولي زعما يشوفوه الدراري. شوية شوية ويطلعوا للسطح، هو يهبط عندهم قال لهم vieni، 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 vieni les moutons، vieni les moutons. ديك البنت كانت خدامه في كوزينه ما تترجم، وانا وقت نتصنت ليه. قلت لي مالك؟ قال لي غنذبح لهم الحولي. قلت له ودي خليهم هنايا، اش غنذبح لهم؟ تذبحوا صافي. قلت لا، انا غنذبحوا على ودهم، خصهم يعرفوا الضيافة ديالنا. vieni les moutons، monte، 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 monsieur، monte، viens، viens. الاخرين تسمعوا viens، viens، هما يتبعوه مع الدروج. تبعتهم حتى انا، اش غيدير هذا مسخوط ويلي؟ شد حولي قدامهم ودخلت تيشوفوا في دوك النصارى ويدير هو يخبطوا الرف ويذبحوا ذبحوا. قالوا no، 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 no. كلهم بقاو تيغوتوا، هما يهبطوا في حالتهم. لكن ذاك الطلياني قال no، الدراري ما غديو ما بقاش. ولادهم بقاو تيتباكاو تيغوتوا، وديك النصارى مرته ولات صفراء. قال لهم لا، ما نباتوش عندكم، ما نباتوش والو. واش انتم عندي للدار؟ قلت لهم ودي يلاه للدار، ما عندي لا حولي لا والو. قلت لك السيدة يلاه معاهم باش ترجمي لهم. ولا تقول non، va partir en Italie. ودي اش من ايطالي في هذا الليل؟ واش درتي انا بصوت والدي؟ انت اش درتي لنا دابا؟ اش درتي؟ اش درتي؟ ديك ام مولا الصفراء ما شفت حولي تذبح، هو ما بغى يكبر بهم ويخربقها كاع. الدراري الصغار تخلعوا، والدمايه تذبح. جبناهم من الدار ديال كله، دوك الناس ما بغاو ينعسوا، ما بغاو يهنيونا. مرة اخرى تتبكي، تتسكت ولدها، تتسكت بنتها، الاخرى تسكتوا. ذاك الطالياني قال لا، ما خصوش يدير هذا الشيء وهذا، حيت هما تما يمكن تيذبحوش هكا، تيشريو من الكورنا ولا الله اعلم كيفاش. ما في الطريق تعرف العادات ديالهم، التقاليد ديالهم. خربقها علينا. وانا مشاو قلت انت دخلك شي كبرانيه، واش راك زعما غنكبروا بهم؟ تصحاب العادات ديالهم والعادات ديالنا. حنا تنذبحوا الحولي عندنا شي حاجه، هما تيذبحوا لا الحولي animal، حقوق حولي، حقوق حيوانات، في ذاك الصداع ديالهم. اليوم بغيت نعاود لكم واحد الحلقة عندها علاقة بالحولي وبالعيد كبير، كنت مخبيها لكم. هذه الحلقة هذه هي جريمه، جريمة وقعت وغادي نعاودها لكم. واشربوا اتاي وكلوا حليوات. انا ما تاكلش حلوة فيها السكر. جابت لي مدام قبيله، قلت لا لا، ما تاكلش حلوه. تنوصي الناس اللي فيهم السكر، ردوا بالكم في هذا العيد، ردوا بالكم، لا الحلوة اللي تحطوا لكم، لا الضيافة هنا وهنا، لا اتاي اللي تشربوا. اللي عندهم سكر ردوا بالكم، لان بزاف الناس تيتصيدوا في هذا العيد كبير. تيقول لك مع العيد كليت ما شعرتش وكليت، وضيفونا وكليت، حطوا لي حلوة ما رديتش البال، وكليت اللحم بزاف ما رديتش البال. راه العيد الكبير راه يوم كبير عند الله، هو عيد، ولكن راه تيخلي الناس في السبيطارات وفي ال clinique، الناس اللي عندهم كلاوي، الناس اللي عندهم السكر، اللي عندهم القلب. راه ردوا بالكم مع التغذية ديالكم في هذا العيد هذا. على اين هاد اتاي تنشربوا على ودكم، حتى نشربوا معكم. عارف الاغلبية ديالكم حاطين كويسات اتاي دابا وحاطين حليوات وحاطين يمكن شوية دابا الدخان في الدار عندكم ولا داك العجاج ديال الدخان. ولكن ضحيت في هذه الليلة هذه باش نجلس معكم انا نعيد معكم، وتعرفوني ما عندي فين نتفرق معكم. العيد ديالكم نكون معكم. واحد السيد، هاد السيد فلاح وتربي المواشي. راجل كبير معروف بالحاج، هو نيت حاج، وراجل تيربي البهيم، تيربي المواشي، عنده الكوري كبير وتيبيعهم في السواق. ديما عنده الكوري فيه الحواله بزاف، ديما عنده الكوري فيه البقر، ديما عنده الكوري في الدواب ديالو وتيبيع. وعنده واحد الكاميو كبير وتيمشي به. المرة الاولى كان تيمشي هو وولده، في حياته الاولى كان تيمشي هو وولده. ولده كان خدام معاه قبل ما ولده ما يتزوج، كان خدام معاه، هو اللي تيسوق. الحاج مكلف بالبيع والشراء والفلوس وهذا وهذا. من بعد ذاك ولده تزوج، ولا عاطي اهمية اولا لدارو، ثانيا ما بقاش يبغي يسافر مع باه، تيقول خليني في الفلاحة. وداك ولده تعرف مع واحد السيد بياع شراي سبايبي، كما تنقولوا سبايبي، تيبيع ويشري في السواق، ومعروف داك السبايبي بالبيع والشراء ديالو، حريفي منوع معروف، وكان تعرف معاه. وهذاك السبايبي عنده permis ديال الكاميو. واحد النهار قال ليه داك السيد، داك الولد، ولد الحاج، قال ليه ودي الوالد ما بقاش ما تيسوق شيء، وانا ما بقيتش تنقد نسوق لانه ولا عندي التزامات والدراري والدار وكذا والفلاحه الوالد وهذا. واش تخدم معانا تسوق بالكاميو بالوالد، وعندك حقك واحد النسبة في البيع والشراء ديال البهيم نعطيوها لك، وراك غادي عندك الربح معنا. بانتك شي بهيمة انت بغيتي تبيع وتشري فيها في السوق، بغيتك شي بهيمة بغيتي تخلي راس مالها ديالك تهزها معنا في الكاميو، تهزها وتمشي انت الوالد من سوق للسوق تبيعوا وتشري وتجيبوا وهذا. الناس ديال البيع والشراء ديال المواشي راه تعرفوا هذا النوع ديال البيع والشراء. هذاك السيد جا، وقبل ذاك العرض اللي عرض عليه ولد الفلاح، ولد ذاك الكساب الحاج، وبقى خدام معاهم في الكاميو. ولكن وهذا السيد هذا اللي جا، هذا الشيفور، نسميوه الشيفور، الحاج غنسميوه الحاج، ولد الحاج هو تحيد من الصوره. ولد الحاج تحيد لانه جاب اللي غيخدم معاه باغي يسوق الكاميو، حيدنا من الصوره، خلينا الحاج وخلينا الشيفور اللي هو السبيبي اللي قلت لكم تيمشي مع الحاج السواق. كان تيجيب شي همزات زوينين، عنده التليفون، تيتصل بالناس بالتليفون، تيولي الحاج العام راه كاين واحد جوج عروضه عند واحد السيد. ولكن الحاج تيخليه يتصرف، لان الحاج في البيع والشراء تيخليه هو الكلمه، هو حرايفي في البيع والشراء، تيخليه الكلمه، هو تيدير الثمن، هو تيشد فلوس من عند الحاج، هو تيخلص الناس، هو كل شيء. من تيقول له ودي راه كاين واحد جوج عروضه، ولا كاين واحد جوج بقرات، ولا كاين واحد اربعة الحواله، ولا كاين واحد 10 الحواله عند واحد السيد فلان فلان، هضرت معاه بالتليفون قال لي جيت تشوفهم. بعض المرات الحاج تيمشي معاه، بعض المرات الحاج تيقول لي غير سير انت، تيمشي تيشريهم، تيهزهم، تيجيبهم، تيحطهم للحاج، تيتباعوا. الحاج تيدي واحد الطريف، هو تيدي طريف. الامور هذا دوز معاه شي عام، جا العيد كبير بحال هكا. العيد كبير، هاد العيد كبير تيطراو فيه، خصكم تعرفوا العيد كبير، هذه واحد الخرجه، العيد كبير تيطراو فيه الجرائم ديال السرقه، surtout قبل العيد كبير. هاد الايام اللي فاتنا، هاد السيمانة اللي فاتنا، تيوقعوا السرقات بزاف ديال المجرمين ديال الشفاره، تيقلبوا على هما الفلوس بزاف، وتعرفوا فلوس تتروج في هذا العيد، تعرفوا فلوس كاينه لا في الاسواق ولا في كذا ولا في كذا. اللي تيسرقوا البهيم تيتحركوا في هذا العيد، تيجيو يسرقوا الحواله ولا يسرقوا شي حاجة ولا يديروا شي مشاكل. الشفار تيضربوا الجيب، يكثروا في السواقات، راكم عارفينهم، انا عارفين الناس تيجيو يشريو الحولي هاد الفلوس. les vols qualifiés، السرقات المشددة تتكثر في العيد كبير. ما عرفتش علاش العيد كبير تكثروا فيه السرقات والجرائم، حسب ما عرفت انا الوقت اللي خدام في الامن، تنعرف عيد كبير موسم الاعياد وموسم السرقات. العام اللي فات واحد السيد سمعت عليه دار واحد الجريمه، وهاد الايام تنشوف انا في اليوتيوب ولقيت واحد السيد تيقول هذيك الجريمه، تيقولها، والله ما رديت البال شكون هذا بالضبط وإنا قناة بالضبط، ولكن الجريمة انا عارفها وانا عشتها. هذيك الجريمة هذيك ديال واحد الناس عند جا كرا كراج من عند واحد، جا كرا كراج من عند واحد، وداك الكراج كبير، وداك مول الدار خدا من عنده فلوس مسبقة ديال الكراج ديال الكرا، قال يعطيه فلوس مسبقة، وكرا كراج جاب الحواله. راك تشوفوا ناس تيجيبوا الحواله من بلدان اخرى، مثلا الكازا ولا القنيطره ولا الرباط ولا مكفاس ولا مكناس، تيجيبوا من مناطق اخرى وتيكريو كراج وتيبقاو يبيعوا الحواله. والناس من عادتهم الاغلبية تيشريو الحولي وتيخليو عنده، هذه راه معروفة، بحال الناس اللي عندهم الكوريات كوارا اللي تيشريو من عندهم الناس حواله تيخليو عندهم. الناس اللي عندهم الضيعات، عندهم فيرمات، تخلوا عندهم الحوانات، حتى اللي تيجيبوها. وهذاك السيد اللي قلت لكم كرا ذاك الكراج دار فيه الحواله، باع الحواله كاملين، ولكن قبل ليلة العيد جمع الحواله كاملين بواحد الكاميون وداهم وزاد على الطريق وخلى الكراج، وخلى مول الكراج مسكين واحل، لان ذاك مول الكراج كرا ليه الكراج، ما دار معاه contrat، ما قال لي نشوف la carte nationale ديالك، ما تا شي حاجه. غير بانت ليه الهمزه، قال لي الحواله كري ليا هاد 10 ايام ديال العيد، كرا ليه. الاخر دا الحواله عباد الله، خلى داك السيد طال هابط. الناس يتهموا، انت كريتي ليه، انت خصك تعرفوا، انت خصك تجيبو. دوزوا لي عيد حار، ما واحد حتى البوليس، ما واحد حتى الناس اللي تيشتكيو يمشيو الحواله ديالهم. ردوا بالكم في هذه القضية هذه. قلنا سيدي جا العيد كبير، هذاك الحاج موجد واحد 80 حولي، حواله كبار وعالفين وموجدهم العام كامل. قال دخينا غادي نديو هاد الحواله في دقه واحده، نهزوهم نديهم السوق. فاش يتحل السوق ديال الاغنام، الاسواق اللي كما شفتوا تتكون قبل العيد الكبير، تيحلوا واحد الاسواق فين تيتحطوا الحواله، غنمشيو تما ونتوكلوا على الله هو وياه. قال الاخر واخا. الاخر قال لي شوف، انا عاز البلاصة اللي غنوقفوا فيها عارفها ومحميه مش شفاره كذا كذا، غنمشيو انا وياك، كون هاني. هذا تا تا تا, تا. مشاو السوق، مشاو السوق. في باب السوق تلاقاو بواحد السيد، شاف الكاميو فيه الحواله، وقفهم. قال لي السي الحاج، قال لي نعم. قال لي الحواله غتبيعهم؟ قال لي، قال لي شوف، هضر معايا انا، هاد الحواله كلهم ناخذهم من عندك انا كلهم. الحواله شفتهم مقادين كلهم، كبار وصغار. ذاك الكاميو هز حواله لتحت وهز حواله الفوق، كيما تيقولوا دوك الشيفورات deux étages، حواله هنا وحواله هنا. هنا راه تنقول انا واحد القضية شفتها بعينيا، شفت انا واحد الكاميو هاز البقر تحت وهز البقر الفوق، البقر هنا والبقر فوق منهم وتقلب. وهنا تنقول على الكاميونات اللي تيهزوا الحواله اكثر من القانون، هازين الفوق والتحت، premier étage، deuxième étage. كاميونات اللي تيهزوا التبن، تيهزوا التبن حتى تيولي داك التبن عالي في السماء. ديك الحمولة غير قانونيه، تسبب مشاكل وحوادث السير و des incendies، والعافية تشعل بعض المرات في داك التبن. حنا غير مرة مرة تنقل تنقول بعض الكلام اللي ناخذوه بعين الاعتبار من الجهة الامنيه. هذاك السيد اللي لقاهم باب السوق، هبط داك الحاج، قال لي شحال عندي ديال الحواله، غنقد معك الثمن هذا على هذا، ثمن واحد. اتفقوا على الثمن. شاف الاخر الحواله عجبوه، عنده حتى هو واحد الكاميو. قال له ودي خرج من السوق، ما تدخلش السوق، دوز فحالك لواحد الجهه. داز لواحد الجهه، داك السيد تيدوز الحواله من كاميو لكاميو وتيحسبوا الحواله، تلقاو داك العدد اللي اتفقوا عليه هو هذاك. خلصوا السيد، عطاه فليساتو كلها، حسبها ليه. الله يعاون، الله يعاون. الحاج دار داك الشيفور، قال لي اللهم لك الحمد، هذه فكرة مزيان، تهنينا، ما كاينش نضربوا تماره. لانهم هما السوق مشاو ليه مع 5 الصباح، مع 7 الصباح كانوا مفضين، بايعين شارين في الضو. مشاو فطروا على خاطرهم هانين. الحاج ديال الشكاره تحتو شاد فيها الفلوس ولا بجلابتو، الشيفور بجنبو، يعني فطروا وشدوا الطريق راجعين للبلاد ديالهم. هما راجعين في واحد الخلا دايزين بالكاميو، واحد الوقت وقف الشيفور وقال للسائق، قال له ودي عندي شوية د الوجع، يمكن من هذا الفطور اللي فطرنا ولا شي حاجه، انا غندخل لي شكل داك، عزكم الله، غنمشي لذاك كاين شي شجر تما وشي ربيع تما وهذا، خلي الكاميون. وقفوا، خرجوا الكاميون من الطريق، هز الاخر واحد البيدو ديال الماء وهبط مشى من ديك الجهه. هو يلاه مشى، هو واحد البيكوب وقفات قدام الكاميون، فيها اربعة الناس. جوج جاو دخلوا تيجريو عند الحاج، شنقوا عليه في la cabine، دخلوا ليه la cabine، وجوج هبطوا تيجريو عند الشيفور. هادوك بداو تيضربوا في الشيفور، وهزين معاهم الجناوه وهزين معاهم العصي، وبداو تيضربوا في الشيفور، مدخلين وتيجروه لذاك الغابة لداخل، لذاك الربيع فين كاين ديك الغويبه تما، واحد الغويبه، تيجروه لداخل باش ما يبانش شي طوموبيل دازو. والاخرين شاد داك الحاج في la cabine تيطحنوا فيه. الحاج مسكين شاد دوك الفلوس، كلا عليهم العصا بزاف، تضرب بالموس هنا وفي وجهه وفي راسو. في الاخر ما عتقوا حد، ما وقفت شي طوموبيل، ما وقف حد. سلم راسو وجبدوا ليه ديك الشكاره وقطعوها ليه وداوها ليه، داوها ليه وعيطوا على صحابهم وجاو تيجريو في ديك البيكوب وزادوا. مشاو. الحاج وجهو عامر بالدم وراجل كبير ما قدش ياخذ الرقم ديال ال pick-up، واخا كون خدا ربما ديك ال pick-up مزور الرقم ديالها. والاخر بقى مصوت تما في الغابة واكل العصا. بصحتكم. على اين شوية شوية الحاج نزل من الكاميو تيغوت، بداو تيوقفوا الطوموبيلات اللي جات تتوقف جات تتوقف. مشاو لذاك هذا لقاو تا هو كله دمايات، مضروب، راسو مضروب، عينو منفوخه، شاد في يدو هرسوني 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 وانا ما عندي فلوس، اش تيضربوا فيا الحاج؟ واش فلوس داوها؟ تيقول لي ايه، ويلي اطاطا اطاطا. دخلوا الدرك الملكي، تخبروا، جاو لعين المكان. الدرك الملكي جاو لعين المكان، لان ديك المكان تابع الدرك الملكي، تحت نفوذ الدرك الملكي. جاو الدرك الملكي، عيطوا l'ambulance، جات l'ambulance، سيارة الاسعاف هزت الناس بجوج داتهم المستشفى. الكاميو تم الجر ديالو، جروه الدرك الملكي حتى المقر ديالهم، حطوه تما، تبعوا الناس، داو الناس. هذا الحاج ديالي حاجة قبص في يدو هنايا، trace ديال ال poignet ديالو، ال pansement على راسو، ال pansement على وجهو. خلاهم تما لانهم مضروبين بزاف من الصباح هما تما حتى العشيه. في العشية جاو عندهم، شافوا الحالة ديالهم كما قال الطبيب، قال لهم هاد الناس راه واكل العصا، ولكن هذا الشيفور يقد يهضر، اما الحاج واكلها مزيان. الشيفور قال لهم ودي انا ما عرفتهم شيء، عطاو شي اوصاف، واحد طويل، واحد قصير، واحد كذا، واحد كذا، ولكن شي اوصاف ثابتة ما كاينه شيء. لان واحد باش يهاجمك وانت مثلا بحال الشيفور وسط الشجر كما نقولوا عزكم الله تيتسبرع ويهبطوا عليه وحدين، والحاج جالس في la cabine تيطلعوا عليه وحدين، ما يمكن شيء بالضبط يعرف اشنو وقع. هذا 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 خلوهم حتى الصباح، بقاو هما تحت الملاحظة الطبيه. الصباح الدرك الملكي جا عند الطبيب، قال يمكن لكم ديوهم. داهم الدرك الملكي، دخلوهم المركز ديالهم وبداو تيتصنتوا الشكاية ديالهم، محاضر قانونيه. تصنتوا للشيفور وتصنتوا للحاج. الحاج ما تيقول والو مسكين، تيقول انا طلعوا عليا، هبطوا من ال pick-up تيتجاراو، ما عرفتهم مالهم، ما عرفتهم مالهم، تطلعوا بجوج من جهة واحدة من جهتي، وبقاو تيعطيوني، وفي الاخر من هلكوني، طيحوني الارض من هذه الجهة طيحوه. لانه فين طيحوه؟ هما طيحوه على اليسار ديال الكاميو، اذا تيضربوه هنا، هذاك تياكل العصا مخبي، والحاج تياكل العصا من جهة الكاميو مدرق، واخا تيدوز شي حد شكون اللي غيدوز؟ وفي ذاك الخلا كيما قال لي واحد الدار، ما يكونش يوقف شي كاميو يتخلع يخاف. تيضربوا في الحاج ومشاو. الحاج ما عندوش شي معلومات قيمة يعطيها لهم، ولكن الشيفور شوية تعطي معلومات، والشيفور ما ضربوش بزاف. علاش؟ لان الشيفور تيقول ما ودي انا ما عندي فلوس، انا قلبوني، راه عند الحاج ما عنديش، انا راه عند الحاج فلوس، انا ما عنديش. تيقول لي فين فلوس الحواله؟ انا ما عنديش عند الحاج. اذا كلا عصا قليله، اما الحاج كلا عصا كثيره، لان الحاج ما بغاش يطلق الفلوس، شاد مسكين، والاخرين تيعطيوه. قالوا داك الشيفور قال ما ودي، قال له واش شاك في شي حد؟ قال له ودي ما شكينا في شي حد. واش كنتو تفطروا حطوا شي حد؟ قال له الناس داخلين خارجين ما رديناش البال. داك الشيفور قال لي ما ودي الله يرحم باكم، شوفوا داك اللي شرى من عندنا الحواله، داك اللي شرى من عندنا الحواله راه معروف، انا تنعرف مياه شري، اش تيعيطوا ليه، اش تيعيطوا ليه، عطاهم سميتو، تيعرفوه بيع وشرايه، تا هو كساب تيعرفوه، راه عنده واحد كاميو كبير، تا هو شرى من عندنا الحواله، ياك ما هو صيفط شي عصابة سيدي ولا شي حاجة تبعونا ولا شي حاجه، ان تاع ما سقنا الخبار. ديك المعاملة التجارية اللي درنا في ذاك الصباح، ديك البيعة والشريه، حنا مع دورنا الكاميو حيدنا من السوق، مشينا لواحد القنت ودوزنا بعضياتنا، شكون اللي عرفنا سيدي؟ يلا مشينا نفطروا، شكون اللي عرفنا؟ الجدارميه خداو القضية بعين الاعتبار، مشاو داروا واحد البحث ديالهم، مشاو بقاو تيقلبوا، داز واحد 3 ايام وهم يعرفوا الدار فين ساكن ذاك الحاج اللي شرى الغنم. تا هو عنده واحد ferme صغيرة وفيها الدار ديالو. ما مشاوش عنده دخلوا عنده، ولكن عيطوا للحاج وعيطوا للسائق ديالو وجاو عنده، استدعوهم وجاو، قال لهم هذاك السيد اللي شرى عندكم الحواله حنا عرفناه، يلا معنا باش تشوفوا، حنا راه درنا باش الخدامة ديالو كلهم يكونوا معاه. الدرك الملك يعرفوا ذاك الحاج وهزوهم، ذاك اللي شرى الغنم، وهزوا الحاج وهزوا السائق الضحايا وداهم عنده حتى ال ferme. قالوا لي عطينا الخدامة اللي معاك هنايا، جمع الخدامة اللي عنده. عيطوا للمقدم وعيطوا الشيخ ديال ذاك الدوار. قال لي هاد السيد، هاد الحاج، شكون اللي خدام معاه؟ قال لي هادو اللي خدامين معاه. عنده شي ولاد؟ عنده ولد واحد هو هذاك. عنده شي بنات؟ عنده بناتو. نسابو؟ عنده نسابو ساكن في الدوار. هاد الناس كلهم خصهم يحضروا عين المكان. الشيخ علمهم، قدم علمهم، وجاو دوك الناس كاملين اللي خدامين مع الحاج ونسابو داكشي، وقفوا. وجا الحاج وقال لهم هذا هو اللي عندنا الحواله. الاخر قال لهم ايه، انا شريت عندهم الحواله وراه بعت الحواله، باقي عندي شي وحدين هما مخليهم. انا تندفع اللحم للقرنه، تندفع الحواله للعراس، تندفع les traiteurs، انا شريت من عندهم داكشي كامل. قال لهم شوفوا هاد الخدامة هادو تعرفوا شي واحد؟ شافوا فيهم، قال لنا ما عرفنا حتى واحد. هادو ما كانش شي واحد فيهم من دوك اللي هجموا عليكم؟ قال لهم لا، ما كاين شيء. اذن هاد الحاج بريء. داو الدرك الملكي داك الحاج ودوك الخدامة ديالو، تصنتوا لهم، تيقولوا حنا ما عندنا علاقة بهم، ما خصنا ما والو. الحاج تيقول فعلا شريت من عندهم الحواله، ولكن ما بينيش وبينهم، خلصتهم ونبينا عليه السلام. هنا الدرك الملكي دازوا لواحد الاتجاه اخر في البحث، دازوا بوينتاو الحاج وبوينتاو الشيفور ديالو. ما معنى ال pointage؟ ال pointage هي شافوا السوابق ديالهم. تلقاو الحاج عنده جوج سوابق فيهم ضحية ديال السرقه، سرقه بكري مسكين كان سرقوا ليه. تلقاو الشيفور ديالو عامر السرقه، النصب والاحتيال، تا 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 تا, تا. هنا تنقول ضباط السلطة القضائيه، وتنقول ضباط السلطة القضائية بما فيهم الدرك والامن، التنقيب وال pointage والتنقيط. التنقيط، ما يسمى التنقيط عندنا في الخدمه، ال pointage، نقطوا الواحد واخا يكون ضحيه، واخا يكون ضحيه. راه اليوم تيخدموها بزاف الحمد لله ديال الناس اللي هما شوية حريفيه، ما تيعكزوا شيء، ولكن راه مهمه. اذا جا واحد ضحية جاي يدير عندي شكايه، نخدي التعريف ديالو ونجلسو، وغادي يدير شكاية محضر، التعريف ديالو، نقول تسنى واحد شويه، نخرج برا، نقول بوانتيو لي هذا، شوف السوابق ديالو. راه كاين اللي يجي يشكي وراه عنده واحد السوابق ديال مبحوث عليه، ولا عنده مشاكل، ولا عنده ولا عنده ولا عنده، تلقى عنده حمق كاع، ولا تلقى شي مصيبة كحلة. بوانتاو هذاك السائق، تلقاو عنده سوابق ديال السرقه، نصب والاحتيال، وحباس كما تقول، شبعان حبس، دوز الحبس، وعنده سرقات المواشي، فايت سرق البهيم. ويلي، قال هذا كاع طرا لي هذه المشكلة هذه. بقاو تيراجعوا وتيشوفوا، تيتذكروا بعضياتهم، كما قال الاخوان ديال الدرك اللي عاشوا هذه الواقعه، تيقولوا الحاج مضروب، نيفو مهرس وال poignet ديالو مهرسه، والاخر شي ضربات هنا، واحد ضربه هنا، واحد ضربه في اليد. دوك اللي ضربوه حنوا عليه، ماشي كل دوك اللي هجموا على الحاج. اللي هجموا على الحاج خلاو ضربوه الحاج، والاخرين مشاو الاخر ضربوه. واش هذاك ضربوه عرفوا ما عنده فلوس ورصاو عليه، تاكدوا، قلبوا، ما لقاو والو، ما ضربوش بزاف، والحاج شاد الفلوس ما بغاش يطلقهم. ما عرفت، ولكن هذاك مشكوك فيه. اش داروا الناس ديال الدرك الملكي؟ رغم ان البدلة ديالهم تيخدموا بها ديما، وانا هنا ما عندي ما نقول شيء، خصهم بعض المرات يخدموا بالزي المدني. لا، الدركيين تيخدموا بالزي العسكري، الزي ديالهم اللي معروف تيخدموا به، واخا بعض المرات تعرق ليهم عمليات الخدمة شويه، تيزيرهم داك ال tenue والطوموبيل داكشي. البوليس لا، دوك المدنيين تيقدوا داك شرطة العمق كما تنقولوا، les inspecteurs بالزي المدني وطوموبيله عادية وداك الشيء، تيقدوا في البحث، تيكون سهل عليهم. الدرك الملكي ديك الكسوة شويه، وما عرفتش، انا ما عرفتش، ربما يكونوا بعد الجرائم اللي تيلبسوا الزي المدني، ربما. انا عمري ما خدمت مع الدرك عندهم الزي المدني، ربما كاين، الله اعلم، نتمنى يكونوا. رغم دوك ال gendarmes كما قلنا بالزي ديالهم وداكشي، داروا واحد الحراسة مستعينين بالناس من السلطه، المقدام، الشيخ، كذا، مول القهوه، كذا، المخبرين المحترمين. تنقول انا المخبرين المحترمين هما المخبرين اللي حتى هما تيحاربوا الجريمة وتيساعدوا الدرك وتيساعدوا الشرطه، تيسمى مخبر محترم لانه عنده المواطنة وولد الناس وتيبغي يعاون الامن. ويعطيهم اخبار ويقول لهم شنو كاين ويوريهم بلاصة المجرمين ويساعد بدون مقابل. كاين هاد الناس بزاف، ماشي اللي تنسميو حنا قال لك بركاك. انت دير جريمة ولما واحد يخبرنا بانك تدير جريمة، ولا واحد البركاك كواني، ماشي بركاك، هذاك مواطن راجل عليك، راجل عليك من كويك. المجرم خصو يتكوى، خصو يتكوى. وواحد اللي غيشكم بيه في كل افتخار، خبر الشرطة واخا تكون السرية، يدير في راسو بانه راه افتخار هذاك الشيء هذاك. مشي عند الشرطة يقول فلان تيدير مجرم، اش تيدير اش تيدير. انك اولا المواطنة اللي فيك، وان لك العمل اللي درتي عمل انساني، حاربتي الجريمة ومزيان مع الله سبحانه وتعالى، لانك تتنهي عن المنكر ولو بلسانه ولو بيده ولو بقلبه. داروا الناس مخبر اللي استثني عليه، تلقاوه تيمشي لواحد القهوة مرة مرة وتيجلسوا معاه واحد ثلاثة. استطاعوا الدرك الملكي يصوروه هو جالس مع دوك الثلاثة، وداو ديك التصويره للحاج الضحية. قالوا لي شتي هاد التصويره؟ قال لي شكون هو هذا؟ قال لي الشيفور ديالي وهذا اللي معاه. قال لهم هادو عرفتهم، هاد الجوج راه واحد الجوج من هادو اللي ضربوني جالسين معاه. متاكد؟ قال لي متاكد يا سيدي، انا متاكد، واخا كانوا ضربوني راه تنشوف فيهم، هاد متاكد. دابا تبين بان الشيفور تيجلس مع المجرمين هما ثلاثة، خصو quatrième، خصو يجي. الدرك الملكي ما بغاو شيء، يشدوا دوك الثلاثة وخاص quatrième، خاص الرابع، ما بغاوش يشدوهم. عرفوا فين ساكنين دوك الناس والدوار ساكنين فيه دوك الناس، لانه بديك التصويره مشاو مقدمين الشيوخ كذا كذا كذا، وبقاو تيبحثوا تعرفوا دخيتنا فين ساكنين، عرفوا الدوار ديالهم، وما ورا الدوار واحد الا واحد منهم سلاوي، الا واحد منهم سلاوي، هذوك ثلاثة ودوار واحد. اضطروا باش واحد النهار على غفلة يهجموا عليهم، هجموا شدوهم ثلاثة وشدوا معاهم الشيفور ودوهم. قالوا الشيفور شوف ما تتكلموا ما تهضروا، حنا جبناكم ما تقولوا ما لنا شنو درنا وانا شاديننا تكرسوا علينا تهضر خاوي ما عندناش. فين هو الرابع؟ الرابع فين هو اللي كان معاكم؟ قال له ودي راه سلاوي. وجاو الدرك الملكي سلا ولقاو القبض على ديك خينا وشدوه وداهم وبحثوا معاهم. جابوا الحاج، قال الحاج قال لهم ودي هذا الشيفور ديالي وهذا الربعه سيدي انا عطيهم جوج هما هادو اللي تكرسوا عليا، وجوج اخرين. قالوا الشيفور هضر، شكون اللي ضربوك في هادو؟ قال لهم هادو جوج اخرين. تحلت المشكلة، هادو تكرسوا عليك وهادو تكرسوا على الحاج. علاش جالس معاهم؟ واش تصالحتي معاهم ولا شنو جالس معاهم؟ بقى تيدور في عيني، قال الاخرين قول شنو كاين. الاخرين شافوا راسهم اللي عطا الله عطاهم يقولوا كل شيء. قال لهم ودي حنا تعرفنا مع هاد الشيفور، تعرفنا معاه في الحبس وتلاقينا جوج مرات في الحبس تنتلاقاو، حنا تنسرقوا البهائم، معروفين تنسرقوا البهائم، وحنا من تنسرقوا شي بهيمة تنجيبوها لهذا من ولا مع الحاج تنجيبوا للبهيم. هما البهيم اللي كيكون في الاول، هذاك الشيفور في الاول تيبقى يقول الحاج راه كاين واحد جوج بقرات عند واحد خينه باغا تبرطل، كاين واحد خمسة الحواله بغا غير يسلك، تيقول سير جيبهم. هو اش كان تيدير؟ هذوك تيسرقوا وهو تيجي عندهم تيخلصهم directement، تيزم في كامل تيديهم الحاج، تيقول شنو مقدا وقدا، تيولي انا بحال مع الحاج. واحد العرض، واحد الثور مثلا داير مليون، بالنسبة لهذوك تيديو فيه واحد 2000 درهم و 3000 درهم لانهم سرق، هاكو سيروا الله يعاونكم. وتيجي عند الحاج تيقول له ودي راه خدينا ب 8000 درهم ولا ب 10000 درهم ولا كذا وخصنا كذا كذا. تيقول لي ثمن رخيص، مثلا بان قلت مليون تيقول لي هذا راه خدينا ب 7000 درهم وراه تيدير مليون ونبيعوه ويجيب الله رزق كذا كذا، وتيدي فلوس من عند الحاج، تيربح مع هذا ومع هذا. قال لي جميع اللي سرقنا كنا تنعطيهم لهذا وهذا تيديهم الحاج، معروف تيجيب الكاميو الحاج، حتى سرقوا تيدير معنا غير rendez-vous غنتلاقاو تيجي الكاميو. وقالوا لي اعترفوا بانهم بالنهار اللي الحاج تيوجد باش يدي الحواله للسوق هو معاهم في اتصال، وهو مول الخطة، هو اللي قال لهم غادي هذا غادي، هو ما قالش لهم غادي نبيعوا الحوال في دقه واحدة وغتلقاو لينا، لا قال لهم نمشيو السوق بقاو معنا بمراقبة، راه ما تعرفونا فوقاش غنساليو وفوقاش غنمشيو، واش غنردوا الحواله واش ما غنردوش الحواله، واش غنديروا كذا واش كذا كذا، بقاو معايا. الاخرين بقاو معاه في السوق، ولكن ذاك الصباح صبحوا كلهم تما في السوق، هما راهم بربعه ليه، والحاج دخل بالكاميو هو تابعينهم من اللور بديك البيكوب اللي ديماراو، هما تابعينهم حتى جاو السوق، حتى شافوا العمليه، وفي السوق تنابى معاهم وهضر معاهم، قال لهم غنبيعوا كل شيء في الجمله، الحاج ما يفلتش، تبعونا ولكن ما ترحمونيش، انا العصا العصا باش ما نبانش ونبقى انا ديما مع الحاج وحنا خدامين. وديك العملية اللي داروا واعترفوا، قالوا هذا هو المخطط، هذا هو صاحب الخطة، وهذا هو صاحب كل شيء. وما هو جميل بان الدرك الملكي فين عثروا على دوك الثلاثة ولقاو في الدوار الشيفور، واحد فيهم نسيبو ساكن في الدوار ديال الشيفور. الهمزة الاولى فاش مشاو هما شافوهم التصويره وتبعوهم، تلقاهم في الدوار الشيفور، واحد نسيبو وواحد مولا الدوار تما. الا داك السلاوي كان تا هو تيتسد على الفرقش، لان هاد الشفرة في الهضرة السوقيه، في الهضرة ديال الحباسه، سميتها الفرقش، تيكون راه تيدير الفرقش، معنى الفرقش راه تيضرب البقر، تيسرق البقر، تيسرق كذا، تيسرق الغنم، تيسرق الخيل، تيسمى الفرقش. وهو من الخطه، هو اللي دار كل شيء، وتشدوا وتقدموا للمحكمة وتحكموا ب 15 عام كاملين.